ولا زالت الرحلة مستمرة، ولا زال الفضول قائم لرؤية ما تركه العرب المسلمين بالأندلس. وجهتنا اليوم هي غرناطة. تلك الخفافيش التي سكنت هذا الفراغ الشاسع الشاهد على تاريخ حافل انتهى بهزيمة أصحابه. لم يلتفت له الإسبان إلا في القرن ال19 حين كتب الأمريكي واشنطن إيرفينغ كتابه حكايات الحمراء، الذي حرك السلطات نحو استغلال هذا المكان ليتوج على عرش المناطق السياحية الأكثر زواراً حول العالم. هذا ما آل إليه حصن الحمراء بعدما طوت ظهره صفحات من الفن والإبداع الشاهدة على أكثر مماليك صموداً. سنوات طويلة استمر حكم الدولة الإسلامية في الأندلس، ولقرنين من الزمان بدأت الهجمات الصليبية تطارد الدولة التي عجزت عن صد الهجمات الشرسة، فاستسلمت العديد من المماليك، وبقيت غرناطة شاهدة على المقاومة. على مدار قرون بني النصريون مملكتهم فوق تل سيبيكا، وبذكاء هندسي واضح استطاع مهندسو السلطان صنع معجزة معمارية حقيقية وتطويع الطبيعة لأجل غرضهم. فالهضبة التي بني فوقها القصر ذات تربة حمراء عند امتزاجها بالماء تتحول للون الأحمر الأري وتتشكل في قوالب ثابتة لا تتأثر بالشمس أو الماء. أنطونيو أورغويلا الخبير في عمارة قصر الحمراء والباحث المعماري صرح في أحد لقاءاته الصحفية أن اختيار تل سيبيكا لبناء القصر كان اختياراً عبقرياً بحق، فهي أفضل مكان للبناء من حيث الثبات الهندسي والارتفاع الذي يجعل السلطان مطلاً على مدينته بالكامل، كما أن بنائه على تلة منحدرة يحمل بعداً نفسياً وهندسياً، فقد أتاح للمهندسين وقتها ابتكار تقنية فريدة لإيصال مياه النهر إلى داخل القصر، كما أنه يعطي هبة للمملكة وحكامها الذين ينظرون إلى الأعداء من أعلى التلة. وجاء أبو يوسف الحجاج الذي أضفى الجمال الحقيقي على القصر، فكل مظاهر البناء التي اتخذها الملك لم تكن إلا جمالاً يعطي الرهبة في النفس من قوة هذا الملك الذي لا يقهر. وبعبارة لا غالب إلا الله التي اتخذها النصريون شعاراً لهم، نقشت بخط أندلسي على كل الجدران مرصعة بالأحمر والأزرق المستخلص من حجر اللازورد الذي استجلبه الأندلسيين من أفغانستان، إذ يساوي قيمة الذهب وقتها. إن قصر الحمراء هو القصر العربي الوحيد الباقي لنا، سواء أكان من الأندلس أم من أي حقبة سابقة، وهذه حقيقة معروفة لكنها لا تزال تثير حيرتنا. فأين قصور كل الحقب العربية الأخرى التي لو بقي أي منها لكان فهم مزايا قصرنا الجميل اليتيم أسهل، علماً بأن المساجد البديعة بقيت تساعد على ذلك بسبب الملامح الرئيسية المشتركة في العمارة الإسلامية. وأقرب هذه المساجد إلى الحمراء بطبيعة الحال مسجد قرطبة ذاته، والذي لا يقل فرادة ولا روعة عن القصر. لقد انتبه
وتنبه هؤلاء الذين تناولوا قصر الحمراء إلى أن ما شاهدوه إنما ينبع من النفوس التي تتوق إلى خالقها وترى الجمال في تناغم العناصر التي يغتني بها الخلق، وتعترف بشيء من الصدق الرقيق بأن كل شيء سواه إلى زوال، فكل العناصر المعمارية مسخرة لتعزف لحنا واحدا بانسجام وتناغم تام يحولها إلى عالم متماسك شديد الوقع رغم رهافته، ويلقي بظلاله على كل زائر. والقول بأن الذين بنوا الحمراء استخدموا النور والظلمة بقدر ما استخدموا الأحجار والأخشاب، وإن القصر له جمال في الليل غير جماله في النهار، وإن القباب مصممة انسجاما مع شروق نور الشمس ونور القمر، جميعها إشارات إلى عناصر راسخة في مخيلة الشرق، حيث لليل مكانة قائمة بذاتها ومستقلة عن النهار. وما لا يمكن إغفاله في قصر الحمراء هو الروح الشفافة التي صنعت هذا الصرح البديع، صرح تبدو فيه الأحجار المنقوشة بلا وزن تتراجع إلى الظلال لتخلق تردداً بصرياً بديعاً، وحيث تبدو الجدران وكأنها تنزل من السماء ولا تقوم على الأرض التي بنيت عليها، وحيث كثافة النقوش والزخارف تعطيك إحساساً بعمق صرابة تستطيع نفسك أن تغرق فيه، وحيث انعكاس الماء ورقة الزخارف توحي لك بأن ما تراه من وجود لا يدوم. تركت لكم راحة التجوال في الفيديو أعزائي. قصر الحمراء أعجوبة الحضارة الإسلامية في الأندلس. قصر الحمراء فعلا معجزة تحكي وجع طرد المسلمين من الأندلس. إلى لقياكم في الفيديو القادم، تقبلوا أعزائي كامل مودتي.